ما في عالم كثير عم تشتغل فيها، ما في، ولا في مين عم يهتم. يعني هي شغله انا كثير بتحس بنفسي انه انا بحبها المصلحة ومو حيا مصلحة، هي فن فن، يعني ما بتنقص اي شيء عن اي فن بالعالم، فن التشكيلي، الرسم، اي شيء.